واش l'équipe، ça va شوية؟ علاش راك لابس هكذا؟ غير الخير. هو شوفي دوك غير صلاة والعبادة وقريب رمضان، واش بيه؟ واش طحت عليك التوبة يا تزيري؟ اللي يصلي يصلي دايما، ماشي غير في رمضان. هذه هي، انا كي قرب رمضان انت ونولي ما نعرفكش. العبادة يا جدك، كاش ما يصحونا شوية حسنات. ايه ان شاء الله ربي يدومها. ما فهمتش، شغل راني حاسس بلي موش عاجبك الحال، عندك مشكل ولا؟ لا لا حاشا، راني غير ندعي لك برك. Non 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 non، نعرف هاد الخزرات هادو تاع الخبث هادو اللي في عينيك. مادام حسيتينا بشوية حسنات ما تخلوش الواحد يتوب ولا كيفاه، ما تخلوش يمد حق ربي même pas والو، خرجوا واحد من رحمة ربي. ايا ما كان لا صلاة لا والو، ايا couper كل شيء. يا تزيري اصبر، لا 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 اربع. السلام عليكم. ليك ليك، هم جاو جماعة رمضان. واش ديري puisque راك هنا، ما انا قريب نصوم ولا على حسب الشوفة. يعني دوك انت واش راك حاب تسمع؟ ما فهمتش، ماشي الواحد راه في بيت ربي برك، تسمى ما كفاتنيش هذيك اللي جيتني انت هنا. يا ربي يا ربي، الله اكبر. معلم معلم، الحوت تاع السمانه اللي فاتت واش نديرو به؟ اسمع، مازال ما بعتوش، تجري ديرو مع تاع اليوم اللي كيديوه sans سمير. اسمع، عندك روح نشوف طابله تاع الخضرة ونولي ياك. واش وليدو كاش بيع؟ يرحم بابا، كيفاش حبيتنا نبيعو؟ ال prix راهي شلفط، حنا déjà ما جاياش نشرو prix هابط ونبيعو prix غالي. كيفاش حبيت الناس تشرو مساكن؟ ولا غير ما على باليش كاع. ودي normal، ياك حبك بلي رمضان قرب هكذا الناس يولفوا ال prix طالع من دوك، وهكذا كي يلحق رمضان يقولوا والفوا تجيهم normal. واش بيك؟ Bon ايا بيع بيع، انا راح نصلي العصر، راه السلام عليكم. يا جماعة، الناس اللي تحب ترجع لربي في رمضان ما لازمش نهربوهم، بالعكس لازم الواحد يتبناهم ويعاونهم. بالك هذاك اللي جا بالك نيته مليحة، alors لو كان نقابلوه بالتمسخير بالك يبطل كلش، وربي هو اللي يعرف قلوب الناس. ما لا c'est pas la peine الواحد يكون سبه تخليه واحد اخر يبعد على ربي. والناس اللي بروفيتيو من رمضان باش يربحوا، انا نقول لكم راكم غالطين في السلعة اللي راكم تتاجروا بها. و message برك بركا وما تاكلوا لنا في لحمنا. بس بس. نتوما الناس اللي تصلي غير في رمضان، بالك هذه سبه بعتها لكم ربي باش تكونوا في الطريق المليح. Alors بروفيتيو وسيو ما مور رمضان نكملوا ياك، هيا وتلقاو الخير.